يوم يفتح مكة النبي، تعرفوا العظمة الكبيرة. وعلى فكرة أي واحد حين يقرأ قصة فتح مكة ولا يبكي ولا يتزلزل، أنا بقول لكم هذا في إنسانيته يعني قولان في إنسانيته قولان، شيء مش طبيعي. وأنا متأكد هذا الذي لا يتأثر بهذا العفو الذي لم يشهد التاريخ مثله، عفو شيء لا يصدق. تخيل، اذهبوا فأنتم الطلقاء، هذا الرجل لم يمارس العفو يوما. أنا أقول لكم اختبروا هذا في أنفسكم. لكن كل من ظلم ثم مكنه الله من خصمه وأقدره عليه من غير تبعات، صرف فيه وخذ حقه يذله أمام الناس وقال له اذهب لا تثريب عليك، يغفر الله لي ولك يا أخي. هذا الذي سيبكي من صنيع محمد ويعرف قيمة محمد، والله العظيم طبعا هو هذا. وقال له بكل بساطة من ومن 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 فهو آمن. يجي عكرمة ابن أبي جهل، ابن رأس الشرك والطغيان، ابن فرعون محمد، فرعون هذه الأمة، أبو جهل، عمرو ابن هشام ابن المغيرة ابن الحكم، عكرمة ابن عكرمة، طلع لي مع جماعة فرسان ويصاول خير المسلمين، 10,000 واحد جايين ملثمين كذا، قوة جبارة. مع ذلك النبي قال لهم خلاص أمنا الناس احنا من غير شرط، ودون أن نشترط عليهم أن يسلموا. ما قالوا مش من أسلم فهو آمن، لا لا لا، تقعد في بيتك آمن، في بيت أبو سفيان آمن، تلتحق بالحرم آمن، من غير إسلام ما في. الإسلام هذا مسألة دينية، خيار شخصي. هذا العظم، هذا الصح، مش إنه أسلموا وأنتم آمنون. ما قال لهم مش هيك النبي. شوف علامة الرسول، صف الحسابات كلها في دقيقة واحدة. عكرمة مش عاجبه، قال لك لا بدنا نبهدلهم. فطبعا تصدى له سيف الله المسلول خالد رضي الله عليه، فقام معه وقتل جماعة ممن كانوا معه، وهرب عكرمة. والنبي قال دمه هدر. عكرمة ألحقه بالجماعة الذين أهدر النبي دمهم 4، قيل 4 في المشهور، وقال لهم عكرمة منهم. وين ما تشوفوه طبعا ليش؟ هو أهدر دم نفسه، هو رفض أمان الرسول، لا قاعد لا في بيته ولا في الحرم ولا عند أبو سفيان وطالع يحارب. طيب تقطع راسك، طبيعي جدا، أقل من طبيعي والله العظيم. النبي قال هذا دمه هدر. هرب الرجل، وجاءت زوجته الصحابية التي ستصبح صحابية جليلة رضوان الله تعالى يضرب بها المثل، هذه خنساء ثانية، أم حكيم بنت الحارث ابن هشام، اللي عمها مين؟ أبو جهل. هذا الحارث ابن هشام، هذاك عمرو ابن هشام ابن المغيرة المخزومي، عمها. فجاءت أم حكيم وبايعت الرسول بالقول، طبعا بيعت النساء، وسبحان الله ذاقت حلاوة الإيمان وخالطت بشاشة الإيمان شغاف قلبها، فأحبت أن يصيب مثل ما أصابت من الخير، أو مثل الذي أصابها من الخير أن يصيب زوجها، وظل زوجها. وما قالتش هذا ابن أبو جهل والنبي عمل كذا الله يلعنه. لا يا أخي، الفطرة فطرة، هذا زوجي وهذه أمي وهذه ابني، بغض النظر ما لهاش علاقة، وهذا ديننا وهذا محمدنا عليه الصلاة والسلام صلى الله عليه إلى أبد الآبدين. أي والله. قالت له يا رسول الله كذا وكذا وكذا، وجئتك أستأمن لعكرمة زوجي فلعل الله أن يهديه ويصلحه. قال قد أمناه يا أم حكيم مباشرة. يا حبيبي يا رسول الله، قال لك دموي والله ما فقهتم شيئا، أقسم بالله ما فقهتم ولا أنصفتم ولا عدلتم. قال لك النبي دموي فعلا رحمة العالمين. قال أمناه يا أم حكيم، خلاص له الأمان. فرحت المرأة، استطيرت فرحا، وذهبت المسكينة تركب التعاسيف، تضرب في بلاد الله على غير هدى، مش عارفة، وتسأل القوافل والمسافرين هل من رأى عكرمة؟ هل من رأى منكم عكرمة؟ من بلد إلى بلد في صحراء مدوية المسكينة، أياما وليالي طويلة، وحدها، امرأة ضعيفة لكن قوية، سيدة قوية رضوان الله عليها، خنساء فعلا. حتى لقيته بإحدى سواحل تهامة يريد أن يركب البحر. قالت له يا عكرمة يا ابن عم. قال له ايش بدك، ايش جابك؟ قالت له يا ابن عم تعال هلم أقبل، والله لقد أتيتك من عند أبر الناس وأوصل الناس وخير الناس. قال من عند محمد. قالت له من عند محمد ولقد استأمنته لك. قال وأمنك؟ قالت أي والله لقد أمنني. ايش هذا؟ انكسر، مش معقول، ايش هالرجل هذا؟ موقف عكرمة في بدر معروف، وفي أحد معروف، وفي الخندق معروف، هو الذي تقحم الخندق، هو صح مع جماعة. وموقفه هي سمعته يوم فتح مكة يصاول جيش المسلمين، يعني لا اللحظة هذه أنت وأبوك أبوه مات طبعا تعرفوا في بدر بهذه الطريقة، على طريقة أبيه، ما صدقش وعاد معه وجعلت تحدثه عن محمد وعن بر محمد وصلة محمد وعظمة محمد ودين محمد وفعلا أنه خير الأديان. فسبحان الله
باشر الإيمان قلبه، أيقن الرجل وجاء وأعطى البيعة لرسول الله، وآلى على نفسه أن يكفر عن ماضيه رضي الله تعالى عنه وأرضاه، وحسن وعظم بلاؤه جدا في حروب الردة مع الصديق رضي الله تعالى عنه وأرضاه. بعثه على رأس جيش إلى عمان وقد ارتدت، فأعادهم إلى مهيع الحق. ثم ثنى بعد ذلك فراح إلى اليمن. اليمن عدة جيوش دهمتها تحارب المرتدين بقايا الأسود وغير الأسود. ثم بعد ذلك إلى الشام، ولقي أبو بكر في الطريق، عرض عليه المعونة، قال لا أنا لا أحتاج معونة، وذهب إلى الشام. وبعد ذلك في آخر خلافة الصديق في اليرموك، تعرفون قصته، قصة مؤثرة عجيبة. في اليرموك طبعا تعرفون كيف ماذا حصل مع المسلمين، قصة الجمال والشدائد التي أصابتهم. فرأى شدة شديدة قد نزلت بالمسلمين عكرمة، فآل على نفسه أن يري الله من نفسه خيرا في ذلكم الموقف، فخرج رضوان الله تعالى عليه واستل سيفه وكسر غمده، القراب يعني بيت السيف كسره، ما في يعني على الموت، ما في، لن نعود إلى هذه الدنيا. وكسر غمده وقال: من يبايعني على الموت؟ حنموت خلص، ما في، وننصر الله ورسوله اليوم، والرسول بيت. فأتاه خالد هو القائد الأعلى، قال له: يا عكرمة لا تفعل، بالله لا تفعل، فإنك إن مت كان موتك على المسلمين شديدا. قائد مغوار، كان قائد فارس كبير عكرمة. قال له: تعمل زلزلة في المسلمين. قال له: إليك عني يا خالد، إليك عني يا خالد، فإن لك مع رسول الله سابقة ولا سابقة لي، ولقد كنت أنا وأبي من أشد الناس عليه. إلى آخر الأمر، إلى الساعة 24 نحن أشد الناس عليه. فدعني لعلي أن أكفر عن بعض ما بدر مني أو سلف مني، ولا أرين الله خيرا. يا خالد، أنا حاربت رسول الله كما علمت، أفأفر اليوم من الروم؟ لا والله لا يكون هذا أبدا. وانغمس هو ومن معه، كان معه عمه أبو زوجته أم حكيم الحارث بن هشام المخزومي، في 400، وانغمسوا في الروم وأبلوا بلاء حسنا، فأثخنوا من عند آخرهم، ولا واحد خرج سالما يعني. قتل من قتل، استأثر الله بنفوس من استأثر منهم. وطبعا ووجد في بدن عكرمة الشريف 70 ما بين ضربة وطعنة ورمية، ضربة سيف، طعنة رمح، ورمية سهم، 70. فأتي به إلى خيمة خالد يجود بأنفاسه، وإلى جانبه عمه أبو زوجته، وعمه أيضا أخو أبيه الحارث بن هشام المخزومي، وأيضا عياش بن أبي ربيعة، الثلاثة في خيمة خالد. فطلب الحارث بن هشام الماء، فأتي بالماء، فلما قرب منه نظر إليه عكرمة يجود بنفسه، فعمه آثره على نفسه، قال: أعطوه لعكرمة. فأخذه عكرمة، وأراد خالد أن يقطر له قطرات، فإذا بعياش ينظر، فقال: إلى عياش. وتعرفون القصة، ماتوا ثلاثتهم رضي الله تعالى عنهم وأرضاهم أجمعين. هذا عكرمة بسبب ماذا؟ بسبب زوجته. قالت: رسول الله زوجي، هذا زوجي، خليني كذا، مش حنكمل لكم قصة أم حكيم عاد هذا طبعا في هذه المعركة في اليرموك، شوف، مات أبوها ومات أخوها أيضا ومات زوجها، لم تجزع وصبرت واحتسبت. واقرأوا بقية قصتها، عجب من العجب. يوم بدر يا إخواني، يأمر رسول الله بأن تؤخذ جيف المشركين وأن تلقى في القليب، قليب بدر. شوف الرحمة، ما قالش اتركوها العوافي لسباع الوحش والطير تنهشها، قال لا، جثة محترمة تبقى جثة الإنسان، إنسان مكرم غض النظر. أليست نفسا؟ قالوا يهودي. أليست نفسا؟ قال نقوم الجنازة احتراما للجنازة. يا سلام يا معلم الناس العظمة، يا معلم الناس الخير، مش معلم الناس الحقد والكره والشماتة بالناس. هذيك اليوم أشوف لقاء مع مفكر سعودي كبير مسكين، مفكر قال لك ليبرالي، يعني كأنه زنديق يعني، ومسلم بصلي وبصوم كل شيء وحج ومعتمر. مات ابنه رحمة الله عليه، والله العظيم أظهروا الشماتة فيه، قالوا بيستاهل لأنه ليبرالي. يعني سبحان الله، من مات له ابن أو زوجة أو أم أو كذا، هذا بيكون الله انتقم منه يعني؟ هكذا علمنا النبي أن نشمت بعباد الله بدل أن نذهب إليهم ونؤدي واجب العزاء إذا كان بالإمكان. أي دين هذا؟ أي أخلاق هذه؟ أي إنسانية هذه يا أخي؟ شيء غريب. فالنبي قال خذوا هذه الجيف وضعوها في قليب بدر. فسحبت جيفة أو جثة عتبة ابن ربيعة. سبحان الله، حانت من النبي التفاتة إلى ابنه أبي حذيفة ابن عتبة، فإذا وجهه قد تغير، هيك شاف فيه هيك حمار وكذا. فأتاه النبي، شوف الرؤوف الرحيم، قال له: يا أبا حذيفة،
لعلك دخلك شيء من أمر أبيك، شفتك أنا هيك مش على بعضك يعني أنت. قال لا والله يا رسول الله ما شككت في أبي ولا في مصرعه، عارفه كافر أنا وعارفه مات على الكفر وانتهى إلى حيث ألقت، ما شككت في أبي ولا في مصرعه، ولكن يا رسول الله كان أبي رجلا ذا رأي وفضل وحلم، ورجوت أن يسلمه ذلك إلى إيه؟ إلى الخير، أن يسلم. رجل عاقل. انتم عارفين قصة ربيعة مع النبي هذا عتبة بن ربيعة إيه؟ سورة فصلت، رجل عاقل حكى كلام جميل مع النبي وتأثر بالقرآن وقالوا صبأ يا ليته أسلم، ولكن لما رأيت موته على الكفر أدركني اليأس، فهذا الذي أصابني، فأنا حزين لأجله يا رسول الله. خلاص مات على الكفر، هذا راح مش حيدخل الجنة، هذا أنا حزين طبعا. مش كيف مش حزين؟ حزين جدا. قال له هذه قضيتي، بس ما شكيت في الإسلام ولا أنه هذا الحق وهذا الباطل، هذا كله عندي واضح الحمد لله. يقول الراوي فأثنى عليه الرسول خيرا ودعا له بخير. يا أبي حذيفة يا سلام يا رسول الله، ما أعظمك، ما أكرمك، ما أحلمك، ما أجملك، يا سلام يا معلم الناس الخير. هذا هو، ما قال له زي ما قلت لكم ولاء وبراء وحب في الله وكره في الله، فطرة. الفطرة هنا هي التي تتكلم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه.